أين عبد الله بن جحش رضي الله عنه وأرضاه أبي الرحمن أبي الله إسحاق رجل الصحابة لم يكن أبا الله مقال سوى إلى عبد الله بن جحش أول من دعي بيمين المؤمنين لنبوه معنا صحابة النبي صلى الله عليه وسلم بدل كيسا نما مقا أمير في دينك ترى مكتين كذا صحابة رسول الله رضوان الله عليهم أجمعين نبي نبتدرت مكا بيتجن كيوكان نبتدرت أمير في تباسري نمكن صحابة كيسا أول من دعي بيمين المؤمنين الصحابي نبي صحابة الذي نسوق عنه الحديث الآن كان ومن رشيكني سوى لنبسوج الكنني وثيق الصلة برسول الله صلى الله عليه وسلم إني نمزايد الجبائر قال حريق نبي والحريق صلى الله عليه وسلم حريق ما من نبي والحريق يخرجون قدود الجبائر وواحد إن يملك قدسين كمن كده صحابة رسول الله من أصحاب الأوليات في الإسلام والتابعين من القدس كإسلام ما تنتظر جمالين نبي نتقول لما نقول الصحابي نبي صحابة الذي نسوق عنه الحديث كونهم شيخين سوى لنبسوط جركنني وثيق الصلة برسول الله صلى الله عليه وسلم نمد الجوائر قال حديثي سابقيني حديثي الجوائر تجرى أكثر تساب رسول الله كبير وحديثي قبضيه وحيوان الزبر وواحد تأخذ بسم الله من أصحاب الأوليات في الإسلام صحابة رسول الله كيسا والظالمين أنهم كقلب كإسلام ما كسبتين وقدوسية للمؤمن فهو نبي كريم أبي الله دائما ابن عمة رسول الله صلى الله عليه وسلم قربا على نبي بلاد هذا رسول الله صلى الله عليه وسلم ذلك سنني لأن أمه آدنا كلام عبد الله بن جحش آتيسا أميمة بنت عبد المطلب أميمة كانت عمة النبي صلى الله عليه وسلم على النبي كنا سنبيرة تملي أدادون آتي النبي ربي آتيسا أدادا النبي حارسة البركتي سيد رسول الله صلى الله عليه وسلم أما اللي صدى النبي ربي ربي ذلك أكيد صدى النبي ربي بالليل لأن أخته زينب بنت جحش كانت زوجة النبي الكريم وبليتيسا كان ولدت زينب بنت جحش رسول ربي وقفتها المرة عجبها وإحدى أمهات المؤمنين وبليتيسا سوان تاتي आपकी रसूल रब्बी दाते إذا قدرت من المؤمنين تجوالي داته سنبيرة تملم وهو نبي كنيني عبد الله بن جحش كنيني أول نمخرايا فبالله من عقد له نبهني من بالله لواء في الإسلام من دين إسلام ما كيسا نمفتي من دين دوري جنتي سلام وهو بعد ذلك بعد سلطة ملم أول من دعي بأمير المؤمنين نبي الله كامل المؤمنين في المقيسانية إنه نبسني إني عبد الله بن جحش الأسدي بني أسد إسلام نعم فهو ابن عمة رسول الله نبي القرآن على رسول ربي صلى الله عليه وسلم يوكسي آديسان على رسول ربي أبان إسان لا آديسان على نبي
أبان إسرائيل بيانية إسا فسولاني إلمان غاية إلمان غريا لأن أمه عائشة عبد الله الدلكي أميمة بنت عبد المطلب كانت عمة النبي صلى الله عليه وسلم وهو إنما الليل سيد رسول الله صلى الله عليه وسلم صدى نبي كنام لنقول ذلك أكيد صدى تيني لأن أخته أمريتين عبد الله بن جحش تيلا من زينب بنت جحش لنين كانت زوجة النبي الكريم حاسي نبي كنام صلى الله عليه وسلم وإحدى أمهات المؤمنين آل المؤمنين تيتين كمثل الرمل إذا لابد نبي كنام ثم الأوانتين وأزواجه أمهاتهم لربهم وهو عبد الله بن جحش الليل أول الخلافين من عقد له لواء في الإسلام نبي الإسلام ما كيستي جيش كامياني في مدينة تجنبي إلى ولاية الدس وهو بعد ذلك أول من دعي بأمير المؤمنين نبي الخلافين يتسلم كامير المؤمنين في مكة إنه يمين عبد الله بن جحش الأسدي أسدي بالبلسة بالرأس كيسة أسلم إسلامي عبد الله بن جحش إسلامي كما الله توفي قبل أن يدخل النبي عليه الصلاة والسلام دار الأرقم أدو نبي عليه الصلاة والسلام أولا دار الأرقم دار الدين كيسة جاب دعوة وقاطع كم كيسة مكان أدو نبي تسجيل الإسلامية فكان لا تجربة من السابقين إلى الإسلام نبي الإسلاميين تنقشين كمثير ولما آذن النبي صلى الله عليه وسلم وجاء نبي كثير في كتاب صلوات الله وسلامه عليه أصحابه بالهجرة إلى المدينة وجاء نبي عليه الصلاة والسلام أصحاب عيسى مكي كيسة بني مرقي في موسلين تفاجئنا نبي أصحاب عيسى بين مكة وكيسة وحنا مدينة بحنا جيب وجاء النبي مكي باسم صحابة جميسي مكة بحث مدينة ماتوا فرارا بدينهم إسانين بنا سانين إيدا من على قريش إباكد قريش إبرا كان عبد الله بن جحش نادين ثاني المهاجرين وابنيا سمتي كيس مدينة بحثي نبتق الله في المدينة من البيسوسين إذ لم يسبقه دون مر إلى هذا الفضل هجرة لفضيلة لفضل المهدي إلا أبو سلمة الله درمة أبو سلمة درمة كي سبعين نبي لم يسوك فارمى عبد الله بن جحش رضي الله عنه وارضاه نعم ولما عمل النبي عليه الصلاة والسلام لأصحابه بالهجرة إلى المدينة وجاء النبي عليه الصلاة والسلام أصحاب زيد في مدينة بقى أيدين فرارا بدينهم إسرائيل دين إسرائيل ديدا من على قريش إبادين قريشات استعمار قريشات رابطة وجاء النبي مركب عسير صحابة بين مدينة بقى أيد كان ذات عبد الله بن جحش كل رفاتر ذات ودي ثاني المهاجرين والقياس بقدي لم يلبسوا كسلا إذ لم يسبقه ذو المر إلى هذا الفضل إلا أبو سلمة الله بالبعير على أن الهجرة إلى الله هجرودا قلب بدغير هجرودا ومفارقة الأهل والوطن والرفيق في سبها وتنكو فيك في سبها من فيك في سبها في سبيله كرارت بدغير في سبها لم تكن ثانيا رجس أما جديدا على عبد الله بن جحش أمور إنسولين وعن عبد الله التراتي مثير فقد هاجر عبد الله بن هجرودنا هو إساجي وبعض ضويه إساق وإيسا كميسا قبل ذلك هجرة سدرته إلى الحبشة والإثيوبيا يكون كثير لكن هجرته هذه المرة أمه بقي عبد الله بن جحش مرة كانت من مدينة فخرتوني كانت أشمل سيفنا أكمل بندو وأوسع سيفنا واسع عملي
ما للنار هجرة أنم مدينة جرودتنا فقد هاجر عبد الله جرودنا إساكي وأهله والرسم سماوية وذروه قرابة ساتي علم ساتي ثم والإنجل وسائر بني أبيه إيمان أبا ساتي بنية رجالا ونساء دينا كرسي وشيبا وشبانا تتندى تكيمات تدينا تكيمات ولي وسمية وسميات لذوق دينات لذوق دالة ثم فامن وليا فقد كان بيته من نسانته بيت إسلام من نساء إسلامهما من نساته إسلامهما من تفر وقبيلته قبيلة إيمان واستيسان إيمان کی مستقبل ایمان کی مستقبل مر گئے اسلام مانے اور تفتیر وآية مالكي على أن الهجرة إلى الله بقلنا لم كذب به بغتا كدين ربي في بغتا ومفارقة الأهل والوطن فارقة منه فيه سبحا ور فيه سبحا بلد فيه سبحا في سبيله كانت فيه سبحا لم تكن أمرا جديدا على عبد الله بن جحش أرد عبد الله التراجي مكير فقد هاجر هو عبد الله هجر إلى الدرار إسامي وبعض ذويه والرسال جبته إلى الحبشة حبشة سوريا تبعته إلى المدينة بغداد لكن أمور دينه هجرته هذه المرة هجرة عبد الله قام دلال سوريا بغداد قام لبيس ولا من مدينة بغداد هجرتي رسالة من مدينة جروتانتي كانت نتاتي أشمل كسيت بنتو وأوسع وسيت واسع ما للناني فقد هاجر أهلا وريحة ثم له جرودا وذروه إلمان ذات قرابات ثم له جرودا وسائر بني أبيه إلمان أباسات بني آدم رجالا ونساء تدينات تدونان وشيبا وشبانا تدينين تدينات تدينين ذلك وسمية وسميات يذكر ذلك يذكر إلى ما جمع تمام جريئة فقد كان بيته عبد الله بن جحش من نساء تفته بيت إسلام من تفته من نساء إسلام وقبيلته قبيلة نسائه قبيلة إيمان وبيزارة نبيسا إيمان في رفع مستفته نعم فما ينفصل عن مكة عبد الله بن جحش هو وجه من المدينة بخكرة من مكة كيسا يماني حتى بدت وجه مكة كيسا بي وانسينتا ديارهم بلوتين ساني وانتاني حزينة كئيبة بلوتين ساني كمرسة تعالى حزينة كئيبة بمعنى واحد بلوتين ساني مرسة وقدت وارثين تعتمد لي بلوتين ثاني خلاعا دبتا خلاعا دبتا بلوتين ثاني دبتا كذبا كأن لم يكن فيها أنيس من قبل بلوتي وقوان دي وأن تقوما نبي كلمة فكات كلمة كلمة لغدين ولم يذكر وأن كلمة فكات بلوتي ورا في ربوعها تابع خود إنساني تنفلاتنا لبي إنساني وأن تكن من كيسا كدواني فكاتي دبنو بمتي دبن تاتي فما ينفصلوا فما خرجوا عن مكة عبد الله بن جحش رضي الله عنه مكة كيسا باني وجه مدينة بخصو وجه مكة كيسا من حتى بدت ديارهم بلودين إنساني من دين إنساني وإنسان داني حزينة كئيبة كموسة تعالى وغدت وانا زمن من إنساني خواعا خلاعا دبتا ولا دبنا كان من كيس جن كشتاكين جن ولا كسي تعالى كأن لم يكن فيها أنيس من قبل وأن تكما ونيا فيها باقي كدين فكان بلوجين كدبنوني ولم يثمر وأن كدواري فكات بلوجين في ربوعها دامر
برانا إساتي بربارساتهم وانتكال من يبدو تواري فكاته يوم دير ولم يكن عليه غير قليل وأن تقوم له وما يتني على هجرة عبد الله ومن معه وجاء عبد الله بن جحش كان رجل يقول بكلنا تينا إذا ورنا هذه والإنجيل وجاء إذا مكي سبحان حكالتي قريشا نجيت عبد الله يجيشي سكال مكي سبحان تيسين نجي حتى خرج غير ديوان زعماء قريش يا قريشا تمام بدو جبهة والقبته ما مربان يطوفون سوى في أحياء مكة قد بالمكة قولانيزات بلوديكي وولدم ما مربان لما عرفت يكسين برد من رحل عنها من المسلمين والإسلام كلفتن كيس بقديهم ومن بقي منهم ولفتن كيس تبقى لايته قال لي والقواتل ولوديكي وكان فيه وصف ونجيجر قال لي سني أبو جهل كيجر لعنة الله عليه عتبة بن ربيعة كيجر ولم يكن غير قليل وأن يقبل وما يتني على هجرة عبد الله ومن معه وجاء عبد الله كان من مكة بسبعين عبد الله بن جحش إذا قدوا الإنجيل وجاء زمكة بسبعين ثاني هجرة ذاك مدينة جاء وما يتني أو وما انتهي حتى خرج من كبار زعماء قريش يا ولد موجود قريش كبار والقبتين يطوفون ثاني وريكة في أحياء مكة بين مكة كون ستمو في جيت ستمو في وريكة ما مربع يوريكم لما علمت جاكي سيبرت من رحل عنها من المسلمين والإسلام كلفتك سبحة كتاب سيد البروس برجبين ومن بقي منهم ومن بقية كيسة برتبه وكان فيه مركون جيجرا يعلم ريكياتا تام بارتان كياتا نبي جيجرو أبو جهل كيجر عتبة بن ربيعة كيجر جاي عدم فنظر إلا لي عتبة بن ربيعة كان إلى منازل بني جحش ورعب لا كفا بل بربيعتي أنا هدور فامني هدور بلوغ ورا جسا کے گیا تھا ان کا کے عثمان کا بلوغ كان الله وجد الله تتناوح فيها الله اكبر بلوغا والنبي ساشن خرا الرياح الصافيات دبيش में तदबिस दबेश الله के तदबिस बलोका नबी के संजब दत्ता के संजब बुद्धा के संजब भूमि के संजब वतक़ता अबवाबहा बरोकानी अलबादे मिनादी अलबादे बरोदाले दवेशी वरुनामुजो وقال قال إنك وين عثمان كاني أصبحت لدادي ديار بني جحش بلودي دنيا وجحش لدادي خلاء ندي بلك دبك تبكي أهلها والذين بيجراي بيجبرين فقال أبو جهل وين ومن هؤلاء سبحان الله قريتين إسيمان حتى تبكيهم بالديار ونقول إسيمان هذا موضوع ويابي إنما تقول موضوع ويابي هذا ثم بعد ذلك وضع إنكاي أبو جهل كان يده وكساكا على دار عبد الله بن جحش الكساكا والحقولين بلوغ عبد الله بن جحش كان مبكر فقد كانت لدى بلوغ عبد الله كله أجمل هذه الدور ونجزت كرب من أغاتس وأغناها أي وأحسنها كإن تزبلوكت قال إنك بلوكت دلين وجعل وانتي يتصرف كيد داغر فيها بلوكت كيد داغر وفي متاعها على بلوكت كيد تتسل الله إنتم كما يتصرف المالك في ملكه أكيد وشو مهوركي وأوما إذا إنك ستكي في الوبال ملوك بلوكان की देवी देशा बाबा हिंदू चक्रसिया की था نعم فنزل إلا لي عتبة ثاني إلى منازل بني جحش بلوغ الدنيا وحاجها أو جحش كان لكن كان تتناوح فيها إساك شرقا تتسارع وإساك شرقا الرياح الصافيات دبيش النور كبيرة وتطفق ستة سيزمل أبوابها الباب بروكاني دمشقي حقا ولله والله
وقال عمر كويل أصبحت لا تأكل ديار بني جحش بنودي دنيا وجحش خلاعا لا بدون لا يومت تبكي على أهلها والرساجل يجراي إلا أبو جهل ويل عليه لعنة الله ومن هؤلاء إسي ولمن جحش كان فانتقل سيتين إسيمان حتى تركيهم الديار وولدهم ثم وضع عنك يا أبو جهل يده وكسكا على دار عبد الله بن جحش كانت تسمى بكر فقد كانت تدعي ولد عبد الله بن أجمل هذه الدور ولد يسكت كيف تدعى وأغناها كيف تستعمل وجعل عنك وضع يا أبو جهل يتصرف فيها ملكك تاريخ الدهر وفي متاعها على ملكك تتمام الله كما يتصرف المالك في ملكه أكيد وشو أخي وقال ما سألك بني المعمول أكثر في تأكيد جميع الجاتين كان فلما بلغ عبد الله بن جحش عبد الله جاء من مدينة مدينة بربادة دين ساكن بكر درا ربي بكر فلما بلغ عبد الله بن جحش جالسين كذا ما صنع أبو جهل بداره قال أبو جهل كان والي ولد عبد الله يبوس وجاء كان عبد الله يتمر ذكر ذلك لرسول الله صلى الله عليه وسلم عبد الله كان في هذا ربي يا رسول الله خذوا خمسة خذوا كذا كان أبو جهل كده من الوفاة الأولية فقال له صلى الله عليه وسلم وجد النبي كوايلين إذا قومي يقولون كتبوا الأرسل إذا العلمين يقولون كتبوا قال في سورة كده ما لي من علم ما لي من المرسل ألا ترضى أتتم قناعة أتتم فرحت يا عبد الله أن يعطيك الله بها دارا في الجنة بروس كان كنا كده جسور بدل بروس لي حق نبي الجنة كيس بروس مصيبة اتقناعتين النبي عليه الصلاة والسلام قال عبد الله بلى يا رسول الله نعم يا رسول الله لا تقنعي قال النبي كويل فذلك لك سنة بالك سيقولي بروك كجاء في كرديو بروك جدا كذا في سيبه المشاري سدني فطابت إمبارات نفس عبد الله كان في السنة لجنة كيس مشاري نبيني وقرت عينه في سالة الخبر فلما بلغ عبد الله بن جحش جالسين كذا ما صنع أبو جهل بداره وأنا أبو جهل بروسة تبوس وجاء عبد الله بن جحش سيدنا فوزنا كذا ذكر ذلك لرسول الله صلى الله عليه وسلم أنا كنا هذا بيجي إن النبي كوالين على ترضى إتي الله دايو يا عبد الله إتجمع دايو سيكون عزيزيو أن يعطيك الله بها دارا في الجنة بروج نفسه بالدرجة حق ربي بروج جناتي من جنات سيمت إتي فرحته قال عبد الله ويل بلى يا رسول الله نعم يا رسول ربي ذات بلاه فذلك لك النبي سنة بالك سيكون بشاري سد فطارت ففرحت إن فرحت نفس عبد الله فرح وقالت عينا ابتسامة المقرر مرتبة للغفار ما كان عبد الله بن جحش سنه يستقيم بالمدينة أي مدينة تبر كأي مدينة قبل السجني بعدما تكبته بعد إذن جمعته إني قدنا من نصب الإباتي من هجرة الأولى والثانية بقى كلام يتوبة بقى إن المدينة كبرت إباتي مكة سون بسون كأني كبرت إما يمكن جبنيو وما كان يزيد الله يذوق شيئا من النوم شيء وين يقرب من طعم الله حتى تنجناها في كنف الأنصار أولام ديناك أنصار بليان سدوا مدينة سنبيل أن يمدوا الضيبة كناتي سدوا قمدنا حيبة النجم بعدما ناوله بعد يكملني من أذى على يد قريش بعد أن يباتي الدور أرجع قاسم الدور يمكن الدور وديبكي كيسة الجمال أكيد يقول بكتب الضيبة الثانية حتى شاء الله أكبر بوزان كده ربي مانفي أن يتعرض عبد الله كنا ربي درك كايو في ربي كنيوني في لأقصى امتحان في الججبة امتحان في الجبجبة
عرفه في حياته كثير ليس كما وأن يعاني حاجة تانية حاجة عبد الله يقول إني أقدر إنه أجد أن نقول ما لنا أعنف تجربة يعني أشد تجربة لكم وأن ما جرب كلمة من الجبد لقيها كان يقول من الإسلام ما كان إنسان بكذا عبد الله بن جحش ما نسيني يستقيم في المدينة أي نستقرار أدور لبيه بالمدينة كتب إنسانية بعدما تكبده بعد غفين نجد النميس الجمال من نظر دباته سلمي في هجرة الأولى بقي سكن مسجد يربح ديني بقي الناس في المدينة بقى كان دباته جابن تقل تقول جابن تقل إذا يجب أن يسنيو نبينا تجتيها وما كاد عبد الله بن جحش السجن الملك يدور وينكم يبدأ من النار شيئا من طعم الله تذكرها أجل من النمو السجني في كنف الأنصار إلى بليان ستنصار في كنات بعدما ناله بعد أن يتقب من أذى عباده يتقب على يد قريش لقريش على إذا أرى قريش كيسك الدماء كما قلت تكبي كما ربي تبوزا كان بيزا من دماء والناوعي إذا كان مدينة تنجتون أدو بيجي كده تاوعي دام فيه مروكي دام فيه من يديني حتى شاء الله ربوان فيه ربي نزوان فيه أن يتعرض عبد الله كراكم يوبي ماني لأقصى امتحان شبه الجبع عرفه في حياته كي يمكن ذلك تتكمل إنه ذلك إذا أردت أن تنظر كان فنقلوكا إذا فيني امتحان الجبل من رب المرسل وأن يعاني أقل من الله إذا كتب النور أيضا والوزاجة النور أعنف تجربة أشد تجربة لما أكيد ذلك الجبد لقي هذا يمكن بيرت يجين الإسلامي قال هو يدوبا فلنرهب السمع مولدنا قيدنا أعرض راسلوا بهم لقصة تاريخ تلك التجربة تجربة الرسول القاسية والدورة المدركة الأوسط لما تجي مدرسة تعبير جمال السن بقلب تلك كثير الراسي بجراسية فلنرهب السمع قيدنا راسلوا بهم مالي قيدنا الرسول لقصة تاريخ تلك التجربة تجربات الجواز القاسية والجواز المرة يتواز كعبد الله المري بين رسول الله أيه قال خالد انتدب انفلتته الرسول صلى الله عليه وسلم رسول ربي مدى كفلتك الدولة 8 من أصحابه صحابي سبب لوجيسا نفس الدين نبيين كبابا صلوات الله وسلامه عليه ما ورد الدكر للقيام يجسد الجتور بأول عمل عسكري أجيز كالاعتماد بالله في كأسلام ما كذا حول الاتباع نفس الدين نبي صحابة كذا يقاس أكني إسكالي بالله في تصحات كذا كوان كذا تجرا فيه ورقة ونيجي جوات الدين كاني عبد الله بن جحش كذا سعد بن أبي وقاص كذا بعد وقت الدين كان دي جدا إرجعنا النبي عليه الصلاة والسلام لأؤمرن عليكم متى سنتي متى سنتي تجرا إساني سنتي دالكنا متى سنتي تجرا داي أصبركم على الجوع والعطش كيف تجبر بيتندو كيف تجبر بيبودندو كيف تجبر بيمدندو نفس متى تجبرين نفس متى سنتي ثم عقد لواءهم مدينة النبي النبي مدينة وتديدا كان عبد الله بن جحش النبي عليه الصلاة والسلام فكان أول أمير بالله كده أمنا كلمة ذلك
على طائفة من المؤمنين بالإسلام أبلغ جحش انتدب إلى بيت رسولك ربي صلوات الله وسلامه عليه 8 من أصحابه لم سجدت أصحابي سنبيه صحابتك سجيا ما نرابعه تسجدات للقيام عن سن الجتون بأول عمل مجيئنا عسكري في الإسلام وجيسكري تترجل تبلاوكي كإسلام الله سجدات كنبيه قباسه فيه مرتددات كنبيه جو عبد الله بن جحش الرازاو جسان تدعو سعد بن وقاص كيجل وقال النبي كوايب عليه الصلاة والسلام لو أمرن متى إسنتي تجي مساعدة تجينا جلسني سديدك أصبركم على الجوع والعطش إسنتم من بيدندو إسنتم من بيروسا بدندو إسنتم من بيرما بدندو نفس متى سنتجاي تبين ثم أبقى يجب بيبي لواءه من دراسانه وجوبين عبد الله بن جحش النبي عليه الصلاة والسلام فكان عبد الله أول أمير لما ذاك ترى أمر متى تجري على طائفة من المؤمنين بالإسلام متى تجلس حدد إلى كيف حدد معنى إلى كيف الرسول صلى الله عليه وسلم إركض بنا كيف عبد الله بن جحش وجهته قصر كتب بنا كيف وأعطاه كتاب المروة للملك أبو ولدان كلاكا بي كلاكا كامش المعلومات ديكا أيوة بي مقدامة بي أرتدام بي أكثر تحلال دليل بي بركة أكبرين كان كلاكا بي جرميني بكيكيف بعدها كيكيفي وأعطاه كتابا أما النبروة كيكيفين وأمره ونمره ألا ينظر فيه مروة رجلتا جيب كيكيف مروة ساعتين لاري إلا بعد مسيرة يومين بعد كلم بيانا تنتم بابتين مروة الله النبي عليه الصلاة والسلام فلما انقضى وجاء عبد الله بكر على مسيرة السرية يومان ديما هاي تلابدين بيانا بزمنا ديمي الكنكن بود ديمي بوريا ديمي الكنكن بود ديمي بيانا ديمي نظر عبد الله في الكتاب مروتان يكيم مفي أنا بقيت كنتا فإذا فيه مروتان ونكيم جرا أبوما جرا بيتا يوم نبقيت جرا إذا نظرت في كتاب هذا وجه مروة جتا نگر تبرا جتا لاجا ديته فانزي ديل سيف نمو انجب دليا حتى تنزل بكا قوتني نحلا كان كلا نحلا إذن أرجو قوتا سسجد داخل نحلا تمني بين الطائف ومكة مكة طائف ورايته وجدوا نحلا سقوبتني فتنزل بها قريشا قريشا في المبادة قالت قريش ودوسين كفورا سبوتسين كفورا وقبلنا على أخبارهم ودوسين كفورا للنبي عليه الصلاة والسلام وما إن أتم عبد الله الكتاب عبد الله بن جحش كان وجاء ورافقنا رحمه نكدس كان يحكي زبي قال وايد سمعا أجيكيتي وطاعة وقمسكيتي لنبي الله صلى الله عليه وسلم إن كتا ربي نبيت التلالة لا قلت الليل ثم قال لأصحابه بعد صدور التربان لقدم كوايد عبد الله إن رسول الله رسول ربي صلى الله عليه وسلم أمرني وأن أمري أن أمضي إلى نقلة فلانة لايلة تبكى طائف الدور أرتدف لاي النبي كيبي أنا سنوريان لأرصد قريشا أجل قريشا تلقى حتى آتيه بأخباره كانوا يسين تلقون أكد بروا قراءة وقد نهاني نبينا رسول الله ماني على أن أستنكره أحدا منكم أجل نمكي ستقصر على المضي من يجري والإنجيل أجل نمكي ستبعث وإن وضع الليل رسول الله رسول رسول الله يلي وقت البصر رفيات كنين نبي سمده في رسول الله نبدي بالله نومنا فمن كان يريد الشهادة نبي شهيد من إبل كشهيد الدوبل ويرغب فيها كمدو على التساقة فليساحبني واسجع ربك فربه بانو
ومن كره ذلك لم يكن يعني دين فليرجع عني على ذلك وتكون غير مظلوم إسان الدين خم كان ما خم أكيد من هذا حدد إن كتاب رسول ربي عليه الصلاة والسلام عبد الله بن جحش وجهته قصلايا كتلك كان كتاب وأعطاه كتابا بروان كان من نبي كني وأمره عن أمره ألا ينظر فيه بروان كيس الله لندين إلا بعد مسيرة يومين بعده يرى الكلم في هلاله فلما انقضى على مسيرة سرية يومان دائما يرى بعد البابدين نزل عبد الله بالكتاب عبد الله بن جحش بروة ساحلال فإذا فيه بروة ونكجرا إذا نظرت في كتابي هذا سورة الرب وجب وحيدا فمني سوچوي حتى تنزل بكا سورة بنقلة قرآن نقلة الأول نقلة لني بين طائف ومكة طائف لما يندو وجاء طائف نقلة القبة فترصد بها قريشا تقال قريشا تنتيس وقبلنا على أحبارهم ونسب بنو الجد وما إن أتم عبد الله الكتاب عبد الله يجدي كتاب كامل وتنحيه جزبين قال وايس سمعا وطاعة لرسول الله وقال جابي فقيت النبي ربي كتاب صلى الله عليه وسلم ثم قال وايس لأصحابه ورب ليان سقربا ولدك وايرين إن رسول الله يركض بي أمرني وأنا أن أمضي أقدم إلى النخلة هنا نخلة إلى لأرصد قريشا لك قريشا تقال حتى آتيه بأخبار كانوا يتكلمون أكجل الوقت البركة وقد نهاني رسول الله لمن على أن أستنكره أحدا منكم تكتشكيسا أقل خاصة على المضي معي كان قوت والنواس إلى الكتبات سننا نرضون بهم كمين فمن كان يريد شهادة لم شهيد ما به ويرغب فيها كشهيد ما يعلم فليساهمني والنواس ومن كره ذلك لم يفرس سننجرني بالليل فليرجعن عن رضي بيوتي غير مذموم إنسان يدسكيقا كانت يدسكي الدبيلة تجي إنسان كان رضي بيوتي فقال القوم جميعا وإن قربان وارثي وليا سمعا وطاعة لرسول الله بل نجيت في أوجاسين متتمر النبي عليه الصلاة والسلام إنما نمضي معك نسي وليان حيث أمرك نبي الله ولا تأكل به نفسيا سي ولنهد التبين ثم كان القوم وكي كان كتابة ولكانيان حتى بلغوا نقلة ونبي ما تنك كهنا تبكى عليه هدى وطبقوا ولكوان سنتاتي يدسون وليجبلون خلال الدروب كذلك وليجد كذاك المدعجين مال لترصدوا أخبار قريش نكسوا ودو قريش بربادر وفيما هم كذلك اسيام ولكاني investigation كيجو بارتان كي كيجو داندينه كراكمو بسكمو سيدني ولكان بربادو جيران أبصروا ولكا وانا قرتي عن بعد عن بعيد ولا فقودي وانا قرتي قافلة لقريش بنا قريشا كان يعرف بنا قريشا كأم بنا خدين شام بنا خدين أكذا يوكا يمني بنا خدين مكة كروجي بنا كيعرف فيها بنا كوني كيرا 4 رجال يروي كيجي قريشا تقالني توكيني عمرو بن الربيع لم يزل الحكم بن الكيسان سديسو عثمان بن عبد الله أبريسو أبوه أبريس عثمان بن عبد الله كان مغيرة بن عبد الله ومعهم ورفع رواياتني تجارة من قريش على تبيشرات تبدع تقريشاتيات فيها على كسيات ولكجرة جهود خوركين جتمثل وزبيب كيجر ونحوها ونرغب بنبي كيجر مما كانت تتجر به قريش وقريش داونها نعم ثم سار القوم قوكي كانيا يوم عدى وليجل حتى بلغوا نقلة غياتوا نبي ما تنجي وطبقوا
قواني سنتاتي يجسون وريجي بلو خلال الدروب كلا كمكيس كلاني كمكيس وريجي سين ليترصدوا أخبار قريش التي سنوه قريش عنه وبما هم كذلك إسي ورقان وريجي كيجنو أبصر واني سنغر عن برق الأولاق موتي قافلة لقريش بند قريش عن كرياو وهم قتل فيها ونكيجنا 4 رجال يكون كيجن عامر بن حضرمي حكم بن كيسان فزان بن عبد الله أخوه بن سلمان كان مغيرة بن عبد الله ومع أبو بكر ونبترا تجارة لقريش على تجارة قريشاتية فيها ونكيجنا جهود الأوراكيجن أولوين وزبيب كيجن ونحن هواني كيجن كان غلبين مما كانت تفتدر به قريش وأن قريش ذلك طويلا هذا سيادهم لتنو في الأدب من انت تنقل المدينة وبي يرى نيجا من الليل حتى يقضي هذا اليوم أبو أيام قردوا بجد تعيب اليوم من الليل امتحان لم يسوا بيتريو دخلوا في هذا الحرم حجة يقردوا بجد ربنا لك حرم كده وديو لك حرم كده يقول لك جسم لنا امتحان بي وأصبحوا في مأمن منا لو لقيتات أما تعرفوا من دين ما تركوا تبين جهاد المدينة قبل وياك نميشوا قال كان يجن الناري فلا قال كان تيجي تلارنا حرام كذي بيدود نور أنا بعد بعد جسول فامتحان واحد تعامل كلاماني عند ذلك وجتان أخذ الصحابة يتشاورون فيما بينهم صحابة تاني شورتان وانتاس والجافر وكان اليوم بيام كل هذا آخر يوم من أشهر الحرم جينا رمضي خباتان بيا رمي شوتر يوكسين جي رمضي خبجيت القراء قفاجرا سبي والتاكان فران سجيتال عرف زكانيتي جي زكا بيا رمي شوتر ورقا وارسين التي يرو برلا تنتو خطري تكانو قب ما نيو إن قتلناهم ورقا يونو ما ترك التفوني وباسين فإنما نقتلوا في شهر الحرم يحرمت حكومة الباسلة وفي ذلك ما فيه من إهدار حرمة هذا الشهر يوضو مركا نجيك التسبيح الباسلة حرمت دي كان أنا بل ليس نتني والتعرض لسقط العرب جميعا عربتي جبتما لين مدلت جتبت الناتي وانت كاكا تذكرها نتني وإن محلاهم يوم ورك الثلاث يلي حتى ينقضي هذا اليوم وياك نوبا فتوجل الثلاث يوم إن اللي دخلوا في أرض الحرم إلى الحرم كده تورك الله كبراسي تجيب وأصبحوا في نعمة منا نور رجعت الجلس اللي إلى الحرم كده وما زالوا وركان الزول يتشاورون على سيب الصوت أكل ولم تدين حتى أجمعوا رأيهم وانتوا رجلت على الوثوب عليهم هاك التفوت هاتفون قنوتي هالوتي بدل ورقني قال كل حرم مرة بدل وقبضوا قدافلوا والرب رجع تيفو وباسا تتوا رجلت حتى أجمعوا رأيهم رأي سيب الرجل على الوثوب عليهم مورك التفور قتل كارك التفورة وقتلهم أقب باسا وأخذ ما في أيديهم غنيمة وباسا أريد يركا خبد كان على عقد اللي دنبا إسلام عجي سلوك نا قربان درات إدر بدأيو بتيري كارك سمنار کی فوريو تينا در بدأيو سنيال اللبات يا وفي اللحظات دقيقة وهي كيست اللي بسجة وهي كيست قتلوا واحدا لك نبي كاني والرفران كاني تغلط يكسني تيانواني وأسر وسيء اثنين لمن نارك يبدوت وفر الوادع من أيديهم تكتشك على بخت ورنا مدام أفول تقول كرات اللي تكتشك إبسن كن أوي نانتا لوالي نارك كنا ترون الباسين هو تكتشك على رب لباسين أتكسم رب فكي أكن تطوري أفراد أما تدوري نمشي كان كذي سنة كالا بخاتي مكة ينان دبري لما تالار كلام مرمت ربي كان من بيت تيجري القبض استاقين وفن عبد الله بن جحش كاني إسافي وصحبه بليان إسافي جالوان إساكاني الأسيرين ورلمان بوجو كاني في والعيرة أورو ألابت في خبتاني إنه فنم متوجهين للمدينة ودينة فلدب سنم كان نبي جنجر أما نبي نبوتي أما تيجي الله دوي
لما تعالى بوجيني ورنا ما بوجودي دلنا كاني فريقاني في الدنيا كان أمر نبيجي وفلما المدينة فلما قدموا على رسول الله صلى الله عليه وسلم وجاء الدنيا دان قدوا فإن نبيجي تندف المدينة ووقف الله أكبر كان نبيجي برت ووقف وعلم ما فعلوه نبيجي بوجه نيو وريكان وجهتين برت إلا نجوا ونكان بوت ربين جبريل نبيجي ترجع نبيجي تبان جبريل بيت ورقر جتاني مرتين وركان لهاتي ميالم يجيح المدي خميشوتي تقلابي لم لا خخب دي تقلاب أخاتي لما خخب دي فالدنيا نسيتين قد دي مني يلي ربنا بدينا تندو مني جبريل ووقف نبيجي نجتين على ما فعلوه الرنتي والريكان تيتان وجدت ورفلتان من أسطان وجا نبيجي كين نجي استنكره نبيجي ننكر نبيجي ننجب نبيجي الرامات أشد الاستنكار أما تخطر الرامات نبيجي إنه كرست إن برست وقال له النبي واي ليس قد استناري نعرف إيه أقار بوك سندرت ورقد لك الله والله ربك كخدي ما أمرتكم بقتال إرين أنا جان ما سنرجع بين نمبر باز هنيجين إرين بين أول كفرة هنيجين إنما أمرتكم أن سنمري على أن تقفوا على أخبار قريش بين روندو ياء لالوت ياء بين وجود غفورة هنيجين وأن ترصدوا حركتها وأنا سنت وجد جلالة هنيجين بل بين أول كفرة هنيجين وأوقف إلى جتيس نبيين الأسيرين بوجود بان بوجود نبيين الله كايا ربي حتى ينظر في أمره ما بقى مركز على ربي تلفت وأعرض عن العير أوروط الله لا تفعل لتوتي النبيين فلم يأخذ منها شيئا من متوكي سنمانفوني لأوروط الله لم تكسب تشافي ساسين المبادرين ألا تفعل الله نبي تخذ هذه التورا ورنا بان بوجود كلا تيسوي لا مركز ربي تلفت أكايا النبيين عليه الصلاة والسلام عند ذلك أجواني كان بوته سقط إمركسته في أيدي عبد الله بن زيد وأصحابه عبد الله كان فيه والرئيس والد كان ما ترى بوته تبوته ما تمرك سبوان كان له وأيقن وارثان بطني أنهم هلكوا نهالهم يقتت نهالهم بوته يقتني مال لمخالفتهم لأمر رسول الله صلى الله عليه وسلم أما النبي خلافني وانا نبي تان يرين قتان يشور دوا كان نبي ممكنين لا بني أقرتن يتي ورقاني دريكي سنت وزاد عليهم اتبزيات الأمر مركيني ضيقا ورسد دا كان حقو تاغر رنكي اتركت وزاد عليهم وندرني الأمر ضيقا أمرك اتركت أمورك اتركت مال أن إخوانه من المسلمين وبنيان سانك إسلاما فور صحابتي لقدرت دان ما في قوان إسان ثاني يكثرون عليهم من اللوم وكان يدق بها إلى نقمه شمان سبب نبي نبي ما خلافتن وأنت سيرين ما دعاتن نبي كبوك وركا فوكي دخل وركا ترك فركا ويزورون عنهم إلا وريك صحابتي إلا يدفت ثاني ورسد ذاك يوسف كنا إلا وريكة كلما مروا به مجاسف كنا مفتكر رابها ويقول وايلني خالفوا أمر رسول الله كذا ديبو كامل كذا خلاف كاني أجل واسعة الله أكبر والخر امتحان قبل وقد ازدادوا حرجا على حرج وركان من الذي باتني خلال كاخف سبدي دانتاني ليا بباتني لبيت الراندر ميف مان حين علم وجاسين برد أن قريشا نقال دي مكة إفتا قريشا اتخذت زين تفتو جرات من هذه الحادثة الذريعة وأن هم تبو إيهن بباتني هم تبو تن خلق بكن قريشوان تفتو جرات للنيل من رسول الله صلى الله عليه وسلم حاجة سين نبيك شرف كسابة رابطة كيسير كمان مدينة كامر مرة وانت كذا تذكرك تيرن قال جفر مديخة كجام جاهير عليك ستوقيفون ما مدر مرة إتراسي وباسي دبيتنا تجرب من خلاص كيس أجلس وتشهير به بين القبائل دبيتنا تجرب قليلا من زماسي فكانت تقول نبجروان فنلا خدك على دين ولا جدوان توجدات إن محمدا لم يما مدرا كاني
وأن نجيتني نجي قد استحل شهر الحرم بحرمة دي قبل ليس نجيتني مع مجال إسكاري رجال نجيتني قد باسي حرمة دي قبل كيسد فسفك فيه الدم يجيك سنجيتني وأخذ المال أريد فرد نجيتني وأسر الرجال دير بوجي نجيتني مع تكرجي تكيدا جيتي مع المرء مرة دي حرمة دي قبل كيسد يكين جيكسي أريد فرده لم كين بوجي فلا تسأل إن قافتين دوب عن مبلغ حسن عبد الله بن جاش مركي ساقي سنجيتي إذا يوم قافتين إساق صحابتي سالي على ما فرط منهم وان الرابو يسوب خلقوا الرابو يسوب لمن نور الرابو مركي ورقب جاتون قافتين يوم ما ننداني ولا نبيجيني دقولا إبسط توك صحابتي نسي ولي لفكي قبطلا إبسطي رابو في قبطي وسيقى ياتر جنديتا تدركي خوي شرندا نركيك كتنامي جكامنا بيدبيني أفاني خب مركي ورابي من قافتني كورم موسى ولا إن قافتنا من ولا تسأل عن قجلتهم صدا إسان صداتا عن خوفه نجو من رسول الله نبي رب الله لما أوقعوه فيه من الحرب سألت جنبي سندو دسولي صدا إسان نبي رب قحتل لين قافتنا كسين جد فلما اشتد عليهم الكرب وجاء عبد الله بن جحش والقربان كان قربيني تدرك كده وثقل عليهم البلاء كامتحانات يجبات كوريك عن في ولا جاءهم البشير كبشار يبي تدفن وركان كجمة يسوع تتكتفن يبشرهم إنسان جمة شيس بأن الله سبحانه وتعالى قد رضي عن صنيعتهم ورث بيدان كاني يسيتك تنبي في جترف فدو خفدن يوم مركي على بها بشاران سنيدين جمچون سنيدين هاي كن جمچون وارث من اخسي رسول رب لا غدبت ايدي لا غبوت قران لا غبوي وارث ذات رب لا سنيدين دني الله اكبر وانه انزل على نبيه في ذلك قرانا سبت وارث ذات سوي رب لا قران كي غبوس لا نبي غدبت رب لا سنيدين دني وارث ذات فلا تسأل قافتين دون عما الدامون ليسين قافتين فرحتهم قمتشو وراتي فرحسو وران قافتين يزجيت يا مجاهدين تلفت وقد اتفق الناس بين وارثان تعال يقبلون عليهم وركافوا للديفة نم صحابتين مرلون معانقين يسين تممرت مبشرين يسين بشاريتوف مهنين يسين قمتشيشت وهم يتلون ما نزل في عملهم في القرآن الكريم يسين قرآن كتحريف الدليلات ولما اشتد عليهم الكرب وجاء عبد الله بن جحش يالوان ستان شكون تدرج ذات قربين خبر وثقل عليهم البلاء كامتحانات جبات جاء كركم قبل جاءهم البشير كجمة سيدي تقدف يبشرهم إنسان جمة بأن الله سبحانه وتعالى قد رضي عن صنيعهم ولسان كان حق رب اتفرح كي تمود فرق وأنه أنزل على نبيه في ذلك قرآنا حق ربي النبي صلى الله عليه وسلم سنة في سورة مركب عدى قرآن قبوي كوركا جمت سيسا فلا تسأل فيه سؤال من قافة عما الدامون فرحتهم فرح سوسان مون فلسين جيت قافة وقد اتفق الناس بين ونسان تعال يقبلون عليهم وركان تفوق الديفة معانقين يسيت ممرة مبشرين كبشارين مهنئين كجمة سيسا وهم مسي صحابة الجسد يتلون يوجد ما نزل في عملهم وربهم الدار الجل وركان قبوس في القرآن المجيد فقد نزل على النبي قول الله علت كلمته ربهم الدار آيات قبوس يسألونك عن شهر الحرام قتال فيه قل قتاله فيه كبير وصد عن سبيل الله وكفر والمسجد الحرام وإخراج أهله منه أكبر عند الله والفتنة أكبر من القتل آية قبول سورة البقرة فلما نزلت آيات الكريمات وجاء آية شرفتي خبط بسين كالجيجر طابت إن جمتت نفس النبي الكريم عليه الصلاة والسلام نبي كنم قلبي سفرهم فأخذ العيرة أوروغاني فرد نبي أوروغاني دنم كاني نيكت إسلام أخوت وفد الأسيرين بوجو لما تنقل لكس ولما كان بين أقل عليني الدنيا تنسحر ورجي ورضي نبي نتفرحي عن صنيع عبد الله بن جاج وأصحابه عبد الله كان في الوان سوار سيدا فبيجي تكرك تركي كنفتك هركي سنيكين درين رب مركز سنيمين
إذ كانت نتاتي غزوتهم هذه قلت وراتني حدثا كبيرا وأن زائد قدورا وأن قدوبية تكر الجرين إسلاما كيست فغنيمها دن النبي وراكني أول غنيمة أخذت في الإسلام دن بخرا كإسلام يرجع كانت الدنيا إسلامي تعرف كيست وقتيلها نبي سامر قريب يسوع كلني أول مشرك لم كفارك بالله كي كل أراك المسلمون دمه قريب ساسانسي وأسيرها بوجود سيدلني أول أسيرين وقع في أيدي المسلمين بوجود الله كي كإسلام يرجع كتر ورايتها من ديران دون كنان لني أول راية من دير بالله كي عقدته بدون فيه أركي نبي ربي بدون فكر وأميرها أمير كي لسانير ليني عبد الله بن جاش أول من جاء المؤمنين تبدي بنا فلما نزلت آيات الكريمات فجاء عيد تنجدت طارت إن جمت إن فرح نفس النبي الكريم نبي كي نفسي سافر صلى الله عليه وسلم فأخذ العير أوروتا النبي نراتي ونين فدتي وفد الأسيرين ورنمان قبوت يا كان بين قال علينا كل مكة تخني ورضي نبي تفرحي عن صنيع عبد الله بن جحش وأصحابه عبد الله بن جحش كان في صحابتي سواني ستة تبين تكتي تشبرتي كنيت ما نناني إذ كانت ندعتي غزوتهم هذه ألكي لساني تنيني حدثا كبيرا في حياة المسلمين واقع قدت فإسلام كيسبوا تتت فغنيمتها ذا النبي سي أول غنيمة لغة الإسلام كيف على شيء يفسر ليه؟ عندي يفسر ليه الدولة آخر يسألونك نبي محمد وارث الرسقافة أمتي هوان الرسقافة عن الشهر الحرام يحرمت دي خد الرسقافة قتال فيه جي أفرار رب حرمي كنا قلت كيسبو سماني تسابني سقافة ثم الدواء سقافة جي أفرار حرمت دي خبكن وران كيسبو سن الرسقافة قل وارا تبتو نبيكي قتال فيه وران نجي حرمت دي خبفران كان كيف موسني كبير دم بوجود دويرين وراني جي أفران كان كيف ولدني ودم بحالي سيرين حاتات ومو وصد عن سبيل الله مواتي حق ربي في ربي كذا جرينا مدوني فيه وكفر به كفر ما ربي قدرت كفارني فيه مسجد حرامة ككيسانا باسا ورنا ككر مكة قبل سببتي تنادو ربي من سيكي سباسنتي أكبر عند الله سلط ربي في القدرين نبدو دمبي جيكا كيسو كي مدرانا بخبدو والنير قدو كرا ربي كقال دمبي جتاو رو جتكات القدو ربي قد كيسير تكفى تكفى تنير قدو مسجد الحرام سيكي سنان باسكت تنير قدو ورمكي خبط كيسين قعد تجني مكي كسرا ستر قدو هي أكبر عند الله سنتي القدر فربيتي والفتنة أكبر من القتل فتنة كاسنتي كخرج خرسي في التاريخ أساس الإسلام مكي كسبق خشيستي الجيسنا من سنتي القدر ربي سبحانه وتعالى دوما غنيمان قرأ كإسلام غني ليست غنيمات النبي وقتيلها أول مشرك يراك المسلمون دمه قلت يا عبد الله خان أتنا نمي فستي جيسان الليني كإسلام من دي كساجك ستنمو كفارك بالله كي كان وأسيرها ورسين كبوج الليني أول أسيرين وربوجوك بالله كي وقعا كججت الإسلام كي ست ورايتها من ديران دون سنين الليني أول راية من دير بالله كي أقدتها تقدم في يد رسول الله يركن بين الدقدم صلى الله عليه وسلم وأميرها أمير كين دون سنين الليلي عبد الله بن جحش أول نمخرا من دعي بأمير المؤمنين مخي سنير ثم كانت بعد سوانتي سوان ما كتب شيكيني ثم كانت بعد سني بدري قدف يو كسي أجا منير يقول نكام بطركين بدر يبونيو بدر بعد سوزر كي إسلانا ديو فأبلى أي فقاتل ندقال يقول يا بدر سني عبد الله بن جحش من كريم البلاء أي من كريم القتال دقال كي كإب درك دقال
ما يليق بإيمانه وإيمان كساتي ملك ويا أولكي بدري فأبلى لا دقال الذي عبد الله بن جحش كن من كريم البلاء أي من كريم القتال أولكي تير درنكي دقال لم يلي ما يليق بإيمانه وإيمان كساتي ملك ثم جاءت أحد بدر كان دقال لن يأكد السد قال لن يكفار بالباسي خبس نغيان باس بعد ذلك ذكي وحدي قد فملي فكان ندى تدوبة لعبد الله بن جحش كان في سعد بن أبي وقاص اللي قصة لا تنسى شيكي جرني جرنا فلت نيوم بيوكي حضور كلا شوف وكي بدري وكي بالله وكي تكفارستان أولاد تربي قدار إسلامي ليك النف كإسلامي كفار ترباطا ورباسة ترباطا موجي وكي نهدلني وكي ندري قدار كإسلامي زايد شب كإسلام ترباطا وباسني نم زايدا لنا وعي إسلام ويا سنة بني أفونا وعي ترباطا من لنا وباسا ويا قال دي لنا بجلة فتلا رجسا ويا سنة دوبا ويا محسني كوحد بوت كان بيجي بلا بخطة كرسول ربي نبي أغسي رقم كي الكان إساك دراتبا الكان إساك آوتبا نبي لما سنين لسين يلقي لما اللقي ويا سني عبد الله بن جحش كان هذه سعدنا بوقاس اللي تاريخي نميرا فلنت هيدي تغسى فلنترك الكلام لسعد ندب بك سعد ورجيع سعد بن وقاص ليروي لنا عن مغرب يسودي قصته شيكري ساديفي وقصة صاحبه شيكري يا لسا عبد الله بن جحش سعد بن وقاص ليس تخسنا شيكري التيتيفي عبد الله بن جحش له كلمة يا أحد قال سعد بن وقاص وايد لما كانت أحد ويا أولكي حدود جاسين جيد وجا سفتي قد جدر ويا أحد سوني إسلامي نبدي بضربة قال جينا نكون سديد وقال وقت إسلامي أجاب نبتر يسيخن نكون تقوم دينا قبائي نميري بسديد هذا شيء منافقيتي نبدي بضرباتي سينبي وياسو قال جينا نكون سديد قال سعد بن وقاص ويدوما فلما كانت أحد ويا أولكي أحد لقيني عبد الله بن جحش ولا قرب وجام ملكي بابا بلوجرا كذا نبي ندا نوجر كسبكي نبان بوجرا سبكي هوري سبكي مرجع سبكي بيتان سبكي نبربريسكي وكرجا نبي جيسا غردي سوجي سعد بن وقاص وايري عبد الله بن جحش نجدته لكن مرابره قفا جن النادني وقال وانا يري عبد الله بن جحش الا تدعو الله ابو ربك لم يرد الا ندعو الله ربك لم يرد أدولتي سينة أكر الجنة نفسي ربي كي يعمل نوري قلت ما يرين بنا نعم واثر أم كان لي نجرة سعد بن وقاص في عبد الله بن جحش قفا قرطم قورا قرط فخلونا قفا جنة في ناحية الأولى خطا كان لي بين نجرة كان يجنة نافني فدعوت ربي كرني فدعوت ربي كرني يصدر مرم أما سعد بن وقاص ربي كرته عبد الله بن جحش عني يلاي مرة لما يسول عبد الله بن جحش ربي كرته سعد عني يلاي معنى ركز فدعوت ربي كرته فقلت وانا يرد سعد بيكون وانا يرد يا رب يا رب إن لقيت العدو سعد بن وقاص يا رب قلت سيد الجرة قال لي وياك دار سنكي خبدي نمكم سديد جتنا نلين سمنا وين القبر نمدي بترباتي افقدنا ربي ودا يدوبا عدوي كل فلقيني رجلا اذا لقيت العدو رب جان عدوي كان قلت له فلقيني ربنا كل يرد ربنا كل رجلا نمتنا كل شديدا بأسا نبي لعاني سادرنكي شديد الحردة نمك ملد اللسوس لا نغب نمك ملد تشوف وغب ربنا ما كان لك قيل شديد كفارة ما أقاتله أكن دقع اللمون ويقاتلني كان لنا دقع اللمون الله أكبر ربي وسيك ربي قال لي كان كيسة نم تفر يلخب نم تفر دلسوخب نم تفر دارسكي خب ربنا ما كان لك قيل شديد يقاتلني أقاتل أكن دقع اللمون ويقاتلني كان لنا دقع اللمون هيا
بعدنا مكانتي وجل خجيتي ثم ارزقني ربي ود نرزق من الدفر عليه حاجة نرغولة يستبنا تشمل حتى أقتله حاجة نجيست وأخذ سلبة كأن دب ساتي فلا في سفر دت فأمن آمين عبد الله بن جحشتي على دعاء آمين يا لهذا بن ولتم سعدنا بقى سوية يا رب جاوكيت بالله نم زايد درنكي كنم تفير جبا كنم تفير جيسيكي كنم تفير دلسوخ بكفار بتنا خيش أكن هذه من النهر أجنا خيج ثم ارزقني الدفع عليه خب دوبول كي مناتج خب إذن درس كيس أجن الجيسة وأخذ سلبه إلا إنما هذا رتوجا نم كفار بكل جيسيته على في نم سنيت خراب كي لنا من كان جيسة ورجيا أجن راتي سفر دوت فأمن آمين يا رأي عبد الله بن جحش آمين يا رأي أما عبد الله بن جحش من دبت ثم قال عبد الله بن جحش دبت اللهم يا رب عبد الله بن جحش يقول ارزقني رجلا ربا لنا متشاولت مخيلش شديدا حرده نم كفار كتفر رما كوتشون جزائقب شديدا باسا نم كفار كتفر ججبا كإبن الريخب كإبن اللسوخب ربنا مكاننا قيل شرع أقاتله فيك كان سيدي دقال لمون ويقاتلني كذوب من عن دقال ثم يأخذني كذوب قال كي سنة قبل هي فيجدع أنفي فناك ينكت وأذني برك ينكت قال كي كذا بترخيت كان في النولاد كبعد ولاد قال كي كنا جيسه برك تونا راخوده فناك ينراخوده بدت ينراخود قال كي كذا بترخيت ما لنا فإذا لقيتك وجدوا من برسي كل يا ربي كيش قلت وانا في النايت فيما جدع عنكم أبو فناك كيكا مانيرا تكن كتن فيما جدع أذنه برك كيكا مانيرا كتن نايت تجران فأقول ليس فيك وفي رسولك سبب تدتي في سبب تدينا تدتي في سبب رسولك تكرت ليس ربي قد كنا تشر كله فتقول دوبة الله نايت ربي قد صدقت لا دوبة بتنايت تمنيت الله الله أكبر آمين رب سعد يلا قال سعد الرقاص ويري وكي سينرم والترنم ورباصا فلما كانت فلقد كانت لتاتت سعد تدا دعوة عبد الله بن جحش كذا عبد الله بن جحش ربي كرتتي خيرا من دعوتي كذا دي دبر اتوني أنا فكرت ياسر دوني عبد الله يمكن من ما كان ربي قال كي ترجع جيسه فلان يساقط تنيا كيساقط الله أكبر يا فلقد كانت نفاتي دعوة عبد الله بن جحش خيرا من دعوتي كراتي شند فلقد رأيته سعد ووقاص تربية عبد الله بن جحش نارج آخر النهار بعد وكين جرديني بياني شويسا عبد الله كان بكسارج قتل إساء جيسا ومثل به كعمل بخلق الله أكبر إساء جيسا كي جيساني الكيسا فراني فنانكم تقول راهداني بركم تقول راهدان إساء كان بكسارج وإن أنفه فنان ساتي وأذنه بري ساكا غري لمعلقان على شجرة مقررة بخيط الليلة لا إله إلا الله سعد وقصوى يبدل ورا يرجري فنان عبد الله كغري بري ساكا غري قال لي كل رغبته ليلة نتيجة مقررة دي فون ساكا برا فون ساكا فناني إساني مقدم على رأس خبر جرجل استجاب الله ربنا أجيبي لا يلا نجي دعوة عبد الله بن جحش كذا ربنا أقبل فأكرمه ربي نشرفه بالشهادة شهيد من ربي شرف كما أكرم بها أكرم الدين خرا شرفين خاله أبو يانا أبينا نبي ربي قدام لا فأكرمه ربي نشرفه عبد الله بن جحش بالشهادة شهيد من ربي شرف كما أكرم بها أكرم بيني شهيد من الشرفين خاله أبويا عبد الله كان أبويا عيسى حمزة بن عبد المطلب فواراهما إن أول نبي كنني فواراهما إن أول نبي ربي عبد الله بن جحش في حمزة بن عبد المطلب في قبر واحد قبر كسر الأول يصير الآن اللي يقرب أبويا أول توكي كاين نبي فواراهما شوني إن أول نبي كنني معا عبد الله بن جحش كان حمزة بن عبد المطلب قبل كسر الأول ودموع الطاهرات
وجاسون كان بيجي وركن أول المما نبي ربي وجد عليه كل كاني تروي إذا كتبوا جيران سراهما المما إذا كجاوا جيران الملمخ المما والتين درما خبر بطيور شهادة شهيد من يايسي سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب